بسم الله. حنا قد بدأنا في هذه الفقرة، فقرة الاتصال على المجال. أولا سأعطيكم بعض التعاريف وغنشرحهم لكم. صنتوا لي. دابا نعطيكم بعض التعاريف، بعض التعاريف حول الاتصال على المجال وغنبدا نشرحهم لكم. صنتوا لي. دابا الاتصال على المجال. صنتوا نقول أن اف متصلة على المجال المفتوح A B إذا كانت متصلة في جميع نقاط A B، في جميع نقاط المجال A B. إذا كانت متصلة في جميع نقاط A B، يعني إذا كانت متصلة في كل نقطة من A B، في كل نقطة من المجال A B مفتوح A B. دابا حنا ندوزو لفقرة أخرى. نقول أن F متصلة على المجال AB مغلق إذا كانت متصلة في كل نقطة من المجال المفتوح AB، ومتصلة على، دابا إلا بغينا نغلقو أ غنقولو متصلة على يمين أ، وبغينا نغلقو بي نقولو متصلة على يسار بي، ومتصلة على يسار أ بي، على يسار بي. متفقين؟ دابا ندوزو لفقرة أخرى، تعريف آخر. نقول أن اف متصلة على المجال A مغلق و B مفتوح إذا كانت متصلة في كل نقطة من المجال المفتوح A B. دابا تصنتو، دابا عندنا هنا مغلق ياك، بغينا نغلقو شنو نقولو؟ متصل على يمين أ. هاي بحال هكا. دابا فين داخلة؟ على اليمين. ومتصلة على يمين أ. متفقين؟ دابا نكملو هنا. دابا التعريف هذا. دابا تعريف آخر. نقول أن اف، هاي نكتبها لكم هنا. نقول أن اف متصلة على المجال A B مفتوح، A B مغلق، سمحولي، A مفتوح، A B يعني B مجال مغلق و A مفتوح. إذا كانت متصلة، صنتوي مزيان، في كل نقطة من المجال المفتوح A B. ومتصلة على يسار بي، لحقاش بي هو اللي مغلق. متصلة على يسار بي. نعطيو بعض التمارين، نعطيو بعض الأمثلة. نقول لكم بلاتي، نقول لكم واحد الملاحظة، نعطيو بعض الأمثلة. نقول لكم واحد الملاحظة. هادشي حاولوا تكتبوه في ورقة، وهادشي أصلا راه يكون عندكم مكتوب ديجا في عندكم تاع الدروس. صنتو ليا اش غنقول. دابا أنا هادشي غنخليه مكتوب، وغندوز التمارين التطبيقية. غنحاول نصحح التعريف هذا اللي غندير. حاولوا تكتبوه في ورقة. صنتو أنا نكتبها لكم. كل دالة حدودية متصلة على R. علاش؟
لحقاش بحال ناخدو الأداة الحدودية، ناخدو اف دو اكس تساوي اكس او كاري زائد واحد. إلا حسبنا الليميت تاع اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد، تاع اف دو اكس شحال غنلقاوه؟ غنلقاوه واحد زائد واحد هي جوج، هي جوج. اش غدير؟ غتعوض. ولا حسبنا اف دو واحد شحال غنلقاوه؟ هي جوج. إذا اش كتسنج؟ أن الليميت عندما اكس يؤول إلى واحد تاع اف دو اكس كيساوي اف دو واحد. وهذا يعني أن اف متصلة في النقطة واحد. ونفس القضية إلا حسبنا الليميت كو اكس طونفير جوج شحال غنلقاوه؟ جوج زائد جوج او كاري ربعة زائد واحد خمسة. اف دو شحال نلقاوها حتى هي؟ خمسة. إذا الليميت تاع اف دو تاع اكس طونفير كو اكس طونفير جوج ديال اف دو اكس كتساوي اف دو جوج. ولا حسبنا اف ثلاثة اف ربعة، لا حسبنا درسنا الاتصال في جوج وفي ثلاثة، تولي الليميت نديرو بحال خمسة، درسنا الاتصال خمسة تولي اكس يؤول خمسة. خمسة او كاري 25 زائد واحد 26. ولا حسبنا اف دو خمسة، خمسة او كاري 25 زائد واحد 26. واش متصلة بخمسة ولا لا؟ غتلقى متصلة بجميع النقط في المجال ار، متصلة بأي نقطة من المجال ار، أي نقطة، أي نقطة غتلقاها. لو بقات تاخد واحد على جوج، هاي ناخد واحد على جوج غتلقاها متصلة فيه، متفقين. هذه فيما كتعلق بالدالة الحدودية. دابا غندوزو للدالة الجذرية. دابا كل دالة جذرية فهي متصلة على كل مجال ضمن حيز تعريفها. نعطيو بعض الأمثلة. نعطيو مثلا إكس أو كاري زائد واحد على إكس. شنو مجموعة هذه دالة؟ شنو مجموعة التعريف تاعها؟ هي دال اف كتساوي المقام كيخالف الصفر، إكس كيخالف الصفر، هي ار محرومة من الصفر. اشنو نقولو؟ نقولو لدينا اف دو اكس دالة جذرية إذا فهي متصلة على كل مجال ضمن ار محرومة من الصفر، يعني متصلة على كل مجال، على كل على كل مجال ضمن ار محرومة من الصفر. اش كتقول؟ كتقول متصلة على كل مجال في ار ما عدا الصفر. نتأكدو واش متصلة الصفر ولا لا. شوف نحسبو الليميت كون اكس طونفير زيرو تاع اف دو اكس شحال عطينا؟ عطينا واحد على زيرو. من تعوض زيرو زائد واحد هي واحد، واحد على صفر لحقاش اكس يولي صفر. هاد الصفر خصنا نعرفو واش صفر بلوس ولا صفر موان. عطينا الناتج اما بلوس ولا موان انفيني. واش الدالة متصلة في هاد الحالة؟ ولا حسب هذه الليميت ولا حسبتي صورة صفر شحال تخرج لك؟ غتخرج لك واحد على صفر. واحد على صفر لا يمكنك تحسبو. هادشي اش كنقولو الدالة الجذرية متصلة على كل مجال ضمن حيز تعريفها، يعني ضمن حيز تعريف، يعني ضمن مجموعة التعريف تاعها. متفقين؟ عقلوا على هادشي، عقلوا على هاد المصطلحات هادي، عقلوا على هادي وهادي. متفقين دابا في هاد الفقرة؟ متفقين. دابا نكمل لكم دابا نكمل لكم دابا الدالة اكس كتقول جذر اكس متصلة على ار بلس اي على مجال صفر مغلق بلس لافين. متفقين؟ الدالتين اكس كتقول كوس اكس كتقول كوس اكس و اكس كتقول سينيس اكس متصلتان على ار. انا غنشرح لكم هادشي، هاد الدالتين كوس و سينيس اكس علاش متصلين على ار. لحقاش حسبتي الليميت كون اكس طونفير بي مثلا ديال سينيس اكس غتلقاها هي اف دو بي. مع اف دو اكس هي سينيس اكس. متفقين دابا في هاد الحالة؟ متفقين. شوفوا انا نشرح لكم بحال دابا اعتبرنا اف دو اكس تساوي سينيس اكس، اف دو اكس اعتبرنا هي سينيس اكس وحسبنا الليميت كون اكس طونفير بي ديال اف دو اكس. واش ما نلقاوهاش هي اف دو بي؟ غنلقاو اف دو بي. علاش قلنا متصل على ار كامله؟
متفقين؟ دابا ندوزو الدالة طونجونت. دالة إكس كتقول طونجونت إكس اللي مجموع التاريخ تاعها متصلة على R ما عدا بي سور دو، بي سور دو بلس كابي. علاش؟ لحقاش طونجونت انا نشرح لكم ليش. على متصلة متصلة على كل مجال ضمن ار محرومة من بي سور دو بلس كابي. علاش؟ لحقاش حسبنا طونجونت بي سور دو ما غنلقاوش، طونجونت 3 بي سور دو ما لقاوش، طونجونت 4 طونجونت 4 طونجونت حسبنا طونجونت بي سور دو ما غنلقاوش 3 بي سور دو. علاش درنا هاد كابي؟ لحقاش كابي لحقاش بحال قلتي كتزيدها تشوف عند الدائرة المثلثية. هاي هاي المحور تاع طونجونت. إلا حسبتي طونجونت ديال بي سور دو ما غتلقاهاش. علاش درنا كابي؟ شنو كابي؟ نصف دورة، نصف دورة. في كاين نصف دورة؟ نصف دورة هي جات في موان بي سور دو. نصف دورة الثاني واش طونجونت موان بي سور دو كاين؟ لا. نصف دورة نصف دورة شحال؟ هاي شحال تولي؟ 3 بي سور دو. واش 3 بي سور دو كاينة؟ لا. هادشي علاش درنا بلس كابي. هادشي علاش درنا متصل على ار محرومة من بي سور دو بلس كابي. حقاش مجموعة تاع ديال كا طونجونت اكس هي المجال كامل حيد منو بي سور دو، وجوج بي سور حيد منو بي سور دو، وناقص بي سور دو، وثلاثة بي سور دو متفقين، وخمسة بي سور دو وناقص خمسة بي سور دو. واش فاهمين؟ شوف حيد من نص دورة، حيد منو كابي، حيد منو نصف دورة. بحال تشوف بحال تشوف نعتبرو بحال بي سور دو. شوف شوف دابا باش عندك بي سور دو بلس كابي. نعتبرو هاد كا واحد هي بي سور دو بلس بي. اش نعطيك في الاخر؟ هي 3 بي سور دو. نعطيو كا جوج غتولي بي سور دو بلس جوج بي هي 5 بي سور دو. تا ومقام واحد هو جوج، جوج 4 زائد بي هي 5 بي على جوج. متفقين؟ عقلو متصل المجال ار محرومة من بي سور دو بلس كابي. عقلو هاد القضية. متفقين دابا فهاد؟ متفقين. دابا عقلو معايا على ود هادشي. متفقين. دابا غندوزو نقول لكم واحد الملحوظة مهمة. دابا بغيت تبين أن جدر أنا بلاتي كتبوا لي معاكم هادي في ورقة. حاولوا تكتبوهم في ورقة لقاش غنمسحهم. شوف هادشي حاولوا تكتبوه في ورقة غنمسحو دابا. ندوزو دابا للدالة جذر اف دو اكس. بغينا نبينو متصلة على اي. خاصها تكون اف متصلة على اي و اف دو اكس اكبر من الصفر لكل اكس من مجال اي. يعني دابا هادي يعني ان اف موجبة دالة، يعني ان اف يعني ان اف دالة موجبة على اي. حقاش فيها الجذر خاص دار تحقق بجوج الشروط. الا بغيتي تبين ان الجذر توصل منو دالة متصل عليه. متفقين دابا في هاد الفقرة؟ متفقين. دابا غنعطيو بعض الأمثلة باش تحاولوا تفهموا هاد الخاصية. نحاول نعطيو بعض الأمثلة. المهم أنا نحاول ما أمكن ندير جوج فيديوهات فيهم هاد الأمثلة. جوج فيديوهات نحاول ما أمكن نشرح فيهم هاد الأمثلة. المهم دابا ندوز لبعض الأمثلة. ندوز دابا عطيتك اف دو اكس كتساوي، عطينا اف دو اكس معرف على المجال زيرو مفتوح بلس لانفيني. اف دو اكس كتساوي 3 اكس ناقص جذر اكس على اكس ناقص واحد. قلت لك في السؤال الأول أدرس اتصال على المجال واحد جوج.
السؤال الثاني قلت لك اضرب اتصال الدالة على المجال 1/4. سمحوا لي هذه إكس زائد 1. دابا هذه إكس زائد 1 شنو مجموعة التالي تاعي؟ هي إكس كتخالف ناقص 1، يعني ار محرومة من ناقص 1، يعني هي موان لانفيني موان زان اتحاد موان زان. هاي انا نحاول نكتبها لكم علاش كيما جا. هاي هي موان لانفيني موان زان اتحاد موان زان بليس لانفيني. واش عاطينا لنا مجال معرف عليه؟ ها هو عاطينا من المجال صفر بليس لانفيني. اصلا الداله هذه هذا المقام دابا انا قلت لكم اللي بغيت تعندو مجموعة التالية غتقولو إكس كبر من الصفر و إكس زائد 1 يخالف الصفر. هادي دي دو إف، يعني إكس كبر من أو تساوي الصفر و إكس تخالف ناقص 1. شناهي هادي؟ شناهي إكس تخالف ناقص 1؟ هي إر محرومة من ناقص 1 و إكس أكبر من أو تساوي الصفر. شناهي إر محرومة من ناقص 1؟ هي أعداد كاملين ما عدا ناقص 1. هاي كبيرة. شنو صفر بليس لافين؟ هاي الصفر بليس لافين. وناخدو السيرو اخر. وشنو ار محرومة من ناقص 1؟ هاي هي مجموعة اعداد كاملين حيد منهم ناقص 1. انا درت ناقص 1 كرونت كبيرة بحمراء زعما كاين علامة خطر حقاش محرومة من ناقص 1. فين كيتقاطعو جوج الالوان الزرق، شوف زيرو بليس لافيني ها هو بدلتو، وفين كيتقاطع اللون الزرق والاحمر كيتقاطعو في المجال زيرو بليس لافيني. الوغ الدالة هاد المجموعة التالية كاملة راه هي زيرو مغلوق لحقاش عندك او تساوي. هي زيرو بليس لافيني. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ في المجموعة التالية ولا لا؟ شوف خدينا التقاطع حقاش عندنا هو متفقين. شوف دابا اشنو المجموعة التالية هادي؟ إكس كبر من أو تساوي صفر إكس زائد 1 تخالف صفر، يعني إكس تخالف ناقص 1 و إكس أكبر من أو تساوي صفر. هادي هي ار محرومة من ناقص 1 و إكس أكبر من أو تساوي صفر. إذا اش غدير؟ غدير مجموعة تحدد التقاطع تاعهم. شنو ار محرومة من ناقص 1؟ هي الأعداد كاملين حيد منهم ناقص 1. هاهم أعداد كاملين حيد منهم ناقص 1. وشنو زيرو بليس لافين؟ هاي زيرو بليس لافين فين كيتقاطعو؟ هاي في الزيرو بليس لافين. هاي زيرو بليس لافين. الزيرو مغلق لحقاش كاينه او تساوي. متفقين دابا في هاد الفقرة؟ شنو نقولو أضرب اتصال المجال 1 2. شنو غديرو؟ غنديرو لدينا اف دالة متصلة على المجال اللي عاطينا. المجال اللي عاطينا هو صفر مفتوح بليس لافين. هاو على المجال زيرو بليس لافين. هاو زيرو بليس لافين. ان شاء الله من نبداو غنوريكم علاش الدالة متصلة على المجال زيرو بليس لافين. صنتو ليا ولدينا اش قلنا الا كان اش قلنا شنو بغينا نقول ان اف متصلة على المجال المفتوح ا بي اذا كانت متصلة في كل نقطة من المجال ا بي. بما انها متصلة في زيرو بليس لانفيني هو واحد مفتوح جوج مفتوح، درنا المجال زيرو بليس لانفيني. متفقين؟ عندك هذه ولدينا بما ان اف متصلة على المجال زيرو بليس لانفيني وعندك هذا درنا هذا، فان اف متصلة على المجال مفتوح 1 2. دابا داير اتصال الدالة على المجال 1 4. اش قلت لكم الا كانت متصلة نقول ان اف دالة متصلة على المجال المغلق ا بي اذا كانت متصلة على المجال المفتوح ا بي، ومتصلة على يمين ا ومتصلة على يسار بي. قولي بالتالي لكم دابا شنو نقولو دراسة اتصال اف على المجال 1 4 مفتوح. شنو نقول؟ نقول لدينا اف متصلة على المجال صفر مفتوح بليس لانفيني ولدينا 1 4 مفتوح. ضمن المجال 1 4 ضمن المجال صفر بليس لانفيني. هاي إذا اف متصلة
على المجال واحد مفتوح 4. دابا اش قلت لكم؟ دابا حنا درسنا الاتصال، غنكتبو عارضة أخرى. شنو نقولو دراسة اتصال اف على يمين واحد. شنو نقولو لدينا اف ليميت كون اكس طون فير واحد بلس تاع اف دو اكس هكا تساوي ليميت كون اكس طون فير واحد بلس تاع 3 اكس ناقص يدير اكس على اكس زائد واحد. شحال كتساوي؟ 3 في واحد 3 ناقص واحد جوج على جوج هي واحد. ولدينا اف لواحد شحال كتساوي؟ هي واحد تاعي. حسبوا تأكدوا. إذا ليميت عندما اكس يؤول إلى واحد بلس تاع اف دو اكس تساوي اف دو واحد. هاي تساوي اف دو واحد. ومنه اف متصلة على يمين واحد. حنا درسنا اتصال على يمين واحد. شنو غنديرو دابا؟ غنديرو نجمة أخرى نكتبو فيها دراسة اتصال اف على يسار واحد. على يسار واحد شنو نقولو فيها؟ تصنتوني شنو نقولو ليميت على يسار، سمحولي، على يسار 4. دابا حنا درسنا الاتصال اليمين، خصنا ندرسو على اليمين على يسار بي، يعني على يسار 4 كون اكس طون فير 4 موان تاع اف دو اكس شحال كتساوي؟ ليميت كون اكس طون فير 4 موان تاع 3 اكس ناقص جذر اكس على اكس زائد واحد. شحال كتساوي؟ 3 في 4 12 ناقص جذر 4 هي جوج ناقص جوج هي 10 على 2 تساوي 5. و اف تاع 4 تساوي 5. تأكدوا منها، عوضوا. إذا نقولوا ليميت كون اكس طون فير 4 موان تاع اف دو اكس تساوي اف دو 4. اف دو 4 غنكمل لكم هنا. شنو نقولوا؟ وبالتالي اف متصلة على يسار 4. دابا عندنا اف متصل على المجال مفتوح واحد 4، متصل على اليمين واحد، متصل على اليسار 4. الوغ شنو نقولوا؟ إذا اف متصلة على المجال المغلق واحد 4. حنا سالنا من هذا. دابا ندوزو لتمرين آخر باش تحاولوا تفهموا أكثر. دوزو واحد التمرين آخر، نعطيكم واحد المثال آخر، نعطيو واحد أمثلة أخرين. دابا عطينا اف دو اكس تساوي 4 اكس ناقص واحد، 4 اكس ناقص واحد على اكس او كاري زائد واحد. السؤال الأول قالك حدد دالو اف. الثاني ادرس اتصال اف على المجال مفتوح صفر، على المجال صفر بلس 30 صفر مفتوح. الثالث قلت لك ادرس اتصال الدالة على ادرس اتصال اف على المجال ناقص واحد صفر. دير اف شتقول؟ غنقول فيها اكس تنتمي الى دي دو اف يكافلنا بلي اكس او كار زائد واحد تخالف 4. هذا الشرط محقق. تخالف الصفر، سمحولي، المقام يخالف الصفر. شرط محقق لكل اكس ينتمي الى ار. شرط محقق هذا، حقا كل اكس ينتمي الى ار عندنا اكس او كار زائد واحد تخالف الصفر. اذا دي دو اف تساوي ار. متفقين؟ دابا شنو نقولو؟ نقول السؤال الثاني ادرس اتصال اف على صفر بلس 3. شنو نقولو؟ نقول لدينا اف
دالة متصلة على ار، هذه كدالة جذرية، إذا فهي متصلة على كل مجال درنا حيز تعريفها، يعني متصلة على ار. دابا شنو نقولو هادي كي ندير عندك بحال دالة جذرية، دالة جذرية متصلة على كل مجال درنا دي دو اف، دي دو اف هي ار، الوغ دالة متصلة على ار هادشي اللي قلنا. متفقين هادشي اللي قلنا، بالتالي كنقول لك الدالة الجذرية تكون متصلة على كل مجال درنا حيز تعريفها، يعني درنا مجموعة تعريف، درنا ار متصلة ار متصلة على ار ولدينا صفر بلس لانفيني ضمن ار، إذن فهي متصلة على المجال صفر بلس لانفيني. حنا قلنا دابا ندوزو للسؤال الثالث، وصلنا للسؤال 3. اش قال 3 فين 3 بيقول اتصال على المجال واحد ناقص واحد لصفر، دراسة اتصال على ناقص واحد 4. شنو نقول؟ غنقول أول حاجة شنو خصنا ندرسو هنا الاتصال، خصنا ندرسو على ناقص واحد 4 مفتوح. سمحوا لي نعطي صفر ناقص واحد صفر، صفر مفتوح صفر مغلق، ناقص واحد صفر مغلق. شنو نقولو؟ غنقولو ندرس اتصال اف على المجال المفتوح ناقص واحد صفر. شنو نقول؟ لدينا فهمتولي مزيان اف دالة فونكسيون متصلة على ار، ولدينا ناقص واحد صفر ضمن ار، حقاش هاد المجال ضمن ار. متفقين؟ حقاش هاد المجال ضمن ار، إذن اف متصلة على ناقص واحد صفر. متفقين؟ دابا نكملو. دابا حنا درسنا الاتصال على المجال المفتوح، اش خصنا نديرو؟ عارضة أخرى لندرس اتصال اف على هنا مجال على يمين. شوف دابا حنا درسنا على المجال المفتوح، خاصنا ندرسو على يمين ناقص واحد وعلى يسار صفر، غنقولو على يمين ناقص واحد، على يمين ناقص واحد باش نغلقوه. عندك ناقص واحد صفر، باش تغلقو خصك تدرس اتصال على اليمين. شوف على اليمين منوك على اليمين اش تقول؟ غتقول ليميت كون اكس طونفير ناقص واحد بليس تا اف دو اكس كتساوي ليميت كون اكس طونفير ناقص واحد بليس فيني اف دو اكس 4 اكس ناقص واحد راهي على اكس او كاري زائد واحد كتساوي 4 في واحد 4 ناقص واحد 3 على واحد او كاري ناقص واحد او كاري هي واحد زائد واحد هي جوج، هي 3 على جوج. هادي ناقص 4 في ناقص واحد ناقص 4 هي ناقص 5. غنشوف نعاود 4 في ناقص واحد هي ناقص 4 ناقص واحد ناقص 5. ولدينا اف تاع ناقص واحد غنحسبوها تلقاوها هي ناقص 5 على جوج. متفقين في هذا؟ إذن اف متصلة على يمين ناقص واحد دابا اش خصنا ندرسو؟ حنا درسنا الاتصال على اليمين ناقص واحد وعلى المجال المفتوح باش بقى لنا على اليسار صفر. ها هو الشرط الاول درسناه، الشرط الثاني درسناه، بقى لنا الشرط الثالث اللي هو اللي ندرس اتصال اف على هنا شنو نقولو؟ على يسار صفر باش ندرسو اتصال اف على يسار صفر. انا نكمل لكم هنا نمسح هذا
باش ندرسو اتصال اف على يسار صفر شنو نحسبو؟ خاصنا نحسبو ليميت كون اكس طون فيغ زيرو موان تاع اف دو اكس شحال كتساوي؟ ها هي ليميت كون اكس طون فيغ زيرو موان تاع 4 اكس ناقص واحد على اكس او كاري زائد واحد كتساوي ناقص واحد. عرفنا تعوض صفر غتخرج ناقص واحد، ولدينا اف في صفر شحال؟ هي ناقص واحد. إذا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو موان دو اف دو اكس شحال كتساوي؟ اف تاع ناقص واحد. متفقين دابا في هذا؟ ومنه نقول ومنه اف متصلة على يسار صفر، ومنه اف متصلة على يسار صفر. هاي الأولى، هاي هي الأولى درسناها، هاد الثانية درسناها، الثالثة درسناها. الأولى درسنا الاتصال على المجال المفتوح، الثانية على يمين أ، الثالثة على يسار أ. نقولو بالتالي اف متصلة على المجال المفتوح ناقص واحد على المجال المغلق ناقص واحد صفر. علاش؟ فاش قلنا إلا بغينا ندرسو الاتصال على المجال المغلق واحد صفر ولا ناقص واحد صفر، خاصنا ندرسو الاتصال على اليمين تاع ناقص واحد على شوفوا دابا قلت لكم قبيله خاصنا بغينا ندرسو الاتصال اف على المجال المفتوح على المجال المغلق ا بي، خاصنا ندرسو على المجال المفتوح ا بي. هاو على المجال المفتوح، ثم دراسة اتصال على اليمين ا، ها هو اللي هو على اليمين ناقص واحد، ثم دراسة اتصال على اليسار بي اللي هو على يسار صفر. هاي حنا سالنا من هاد الفقرة. غندوز مثال اخر وغيكون هو الاخير. غندوز مثال اخر وغيكون هو الاخر. هاد المثال الاخر عطينا اف دو اكس كتساوي 3 اكس او كاري ناقص 4 اكس كينتمي لمجال واحد 5. وعطينا اف دو واحد تساوي 7 و اف دو 5 تساوي 3. هذه 7. قلت لك ادرس اتصال اف على المجال واحد 5 المغلق واحد 5. اشنو نقول؟ هذه الدالة عطيتها لكم. شنو نقولوا؟ دراسة اتصال، اولا دراسة اتصال اف على المجال المفتوح واحد 5. شنو نقولوا؟ لدينا اف دالة حدودية متفقين. إذا فهي متصلة على على R وبالخصوص على واحد 5. علاش؟ هاي لأن واحد 5 درنا R أو التعليل. هذا المجال المفتوح واحد 5. متفقين؟ ها الشرط الأول درسناه اللي هو المجال المفتوح واحد 5. واحد 5 تا هو مفتوح. حنا درسنا الاتصال. شنو نقول؟ دراسة اتصال اف على يمين واحد. باقي دابا على اليمين واحد ويسار 5. على يمين واحد شنو نقولو؟ نقولو ليميت، خصنا نحسبو ليميت كون اكس طون فيغ واحد بليس تاع اف دو اكس شحال كتساوي؟ 3 في واحد 3 ناقص واحد تساوي ليميت تاع 3 اكس او كاري ناقص 4 حيت اكس يقول واحد بليس. متفقين دابا في هذا؟ دابا غنعوضو 3 في واحد شحال؟ 3. هادي عفوا سمحوا لي عفوا نديرها زائد 4.
تمرين خاطر في هذه زائد 4. 3 في 1 3 زائد 4 شحال؟ هي 7. 7 ياك؟ وعندك اف دو 1 تساوي 7، ولدينا اف دو 1 تساوي 7. إذا ليميت كون إكس طون فيغ 1 بلس دو اف دو إكس هاكا تساوي اف دو 1 تقع ومنه اف متصلة على يسار على يمين، على يمين 1. دابا حنا درسنا الاتصال على اليمين 1، اش بقى لينا؟ على يسار 5 باش نغلقو المجال. شوف قالنا دابا حنا درسنا الاتصال على اليمين 1، بقى خصنا ندرسو على يسار 5. متفقين؟ تصنتو ليا. دابا نصح تصبروا باش نكمل لكم. نقولوا لنا دراسة اتصال اف. شنو نقولوا لنا؟ نقولوا لنا دراسة اتصال اف. هاي دراسة اتصال اف على يسار 5. على يسار 5. دابا ندرسو اتصال اف على يسار 5. شنو نقول؟ عندنا ليميت كون اكس طون فيغ 5 موان تا اف دو اكس هاكا تساوي ليميت عندما اكس يؤول الى 5 موان تاع 3 اكس او كاري زائد 4. غتعوض 3 في 5 او كاري زائد 4. 3 في 5 او كاري 3 في 5 او كاري هي 3 في 25 زائد 4. عطاك هي 79 نحسبها في كالكول. واش كتساوي اف دو 5؟ 79 تخالف اف دو 5. ولكن عرفتو غنديروها كاينه غندير بحال غنديروها هي الاخرى. نديرو ولدينا اف دو 5 تساوي 3. اذا هذه اف دو 5. اذا ليميت كون اكس طون فيغ 5 موان دو اف دو اكس تخالف اف دو 5. وهذا يعني أن اف غير متصلة على يسار 5. متفقين؟ الوغ اش كتستنتج؟ نستنتج ان اف متصلة. علاش متصلة؟ ان اف متصلة ما متصلش على المجال المغلق 1 5، متصل على المجال المغلق تا 1 و5 مفتوح. علاش؟ لحقاش كيف شفنا لقينا اف متصلة. اش قلت لكم قبيله في واحد التعريف؟ قلت لكم نقول ان اف متصل على هذا المجال اذا كانت متصله على المجال مفتوح 1 5 ومتصله على يمين 1. بحال دابا حنا لقينا اف متصله على المجال مفتوح 1 5 لقينا متصله على يمين 1، ولكن ما لقيناش متصله على يسار 5. الوغ المجال تاع 5 خاص يكون محلول لحقاش ماشي ما متصلاش على يسار 5. متفقين دابا في هاد الامثله؟ هكذا قد انتهينا من هاد الفقره هادي. في الحصه المقبله غنشرح لكم اتصال على المجال ونخدموا التمارين اللي هاد الفقره كتعلق بالاتصال على المجال.